أعزائي الطلاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع درس جديد من دروس فهم المسموع بالكتاب الثالث العربية بين يديك، ومع الوحدة السابعة بعنوان طاب نومكم طاب يومكم. سنتناول اليوم إن شاء الله القسم الأول من دروس فهم المسموع، وهو بعنوان النوم والشخير. هيا بنا نستمع إلى النص ثم نتناول الكلمات الجديدة ونناقش الأسئلة. الوحدة السابعة، الدرس 46. فهم المسموع. القسم الأول. استمع إلى القسم الأول ثم أجب عن الأسئلة. النوم والشخير. النوم فترة من الراحة لا يشعر النائم فيها بما يحدث حوله، ويحتاج الإنسان والحيوان إلى النوم، وعندما ينام الإنسان يقل نشاطه وتقل ضربات قلبه وينخفض تنفسه، وفي أثناء النوم يتقلب جسم النائم عدة مرات. أما عقل النائم فيقل نشاطه ولكنه لا يتوقف عن العمل. ينام الإنسان البالغ نحو 7 ساعات أو 8 كل ليلة، وينام كبار السن ساعات أقل من البالغين. وعندما يبلغ الطفل 4 من العمر يتراوح نومه بين 10 ساعات و14 ساعة، وإذا بلغ الطفل 10 يتراوح نومه بين 9 ساعات و12 ساعة. ينام معظم الناس ليلا، وهناك عدد قليل من الناس تفرض عليهم أعمالهم أن يسهروا ليلا ويناموا نهارا، ومن هؤلاء بعض الأطباء ورجال الأمن والعمال. وكثيرا ما تسهر بعض الأمهات بجانب أطفالهن المرضى، ومما لا شك فيه أن نوم الليل أفضل كثيرا من نوم النهار. يواجه بعض الناس مشكلات في أثناء النوم، ومن تلك المشكلات الشخير، وهو صوت يخرج من صدر النائم، وجميع الناس يشخرون من وقت لآخر، والرجال يشخرون أكثر من النساء والأطفال. ويحدث الشخير عندما يتنفس النائم عن طريق الفم، ويرتفع شخير النائم عندما ينام على ظهره. هل تحب أن تنام مع شخص يشخر كثيرا في غرفة واحدة؟ الإجابة واضحة، وهي أنه لا أحد يرغب في ذلك. الكلمات الجديدة. الشخير هو صوت يخرج من حلق النائم أو أنفه. الصوت الذي يخرج أثناء النوم من حلق النائم أو من الأنف. مثال: أسمع شخير صديقي أثناء نومه، أو أسمع شخير أخي مثلا أثناء نومه. ضربات القلب أي نبضات القلب. مفرد ضربة القلب، الصوت الذي نسمعه عندما نضع الأذن عند القلب، يعني نسمع ضربات القلب. مفرد ضربة. التنفس خروج النفس، خروج النفس تنفس. البالغين مفرد البالغ، يعني الشخص الكبير الذي بلغ أو الذي وصل إلى مرحلة البلوغ نسميه البالغ. البالغين طبعا هذا جمع مذكر، والمفرد البالغ. من وقت لآخر أي من فترة إلى فترة. مثال: أزور جدي من وقت لآخر، يعني من فترة إلى فترة. مثلا أتصدق من وقت لآخر، يعني من فترة إلى فترة. أكنس غرفتي من وقت لآخر، من فترة إلى فترة، يعني قد يكون مثلا كل يومين، كل أسبوع، كل أسبوعين، حسب هذه الفترة، لأن الفترة يعني مدة غير معلومة، فنحن نستعمل هذا التعبير من وقت لآخر، معناه من فترة إلى فترة. أزور أسرتي من وقت لآخر، قد يكون مثلا كل شهر، قد يكون كل سنة، فنقول مثلا من وقت لآخر أي من فترة إلى فترة. كبار السن المضاد صغار السن، طبعا كبار المفرد كبير، وصغار المفرد صغير. النوم
المضاد اليقظة أو الاستيقاظ. نشاط المضاد كسل. مما لا شك فيه أن، هذا التعبير يدل على التأكيد، نستخدمه في اللغة العربية يدل على التأكيد. مثال: مما لا شك فيه أن الماء أساس الحياة. فنحن نستخدم هذا التعبير للتأكيد على أهمية الشيء، فنقول مما لا شك فيه أن الماء أساس الحياة، مما لا شك فيه أن الصلاة عماد الدين، وهكذا. نرجع إلى النص من فضلكم مرة أخرى، نستمع مرة أو مرتين ثم نعود إلى الأسئلة. التدريب 1: أجب مما سمعت بوضع علامة صحيح أو خطأ في المربع. 1: لا يشعر النائم في أثناء نومه بما يحدث حوله. نعم صحيح، الإنسان عندما ينام لا يشعر بما يحدث حوله. لماذا؟ لأن النوم يعني فترة من الراحة، الإنسان لا يشعر فيها بما يحدث حوله. يرتاح عقل الإنسان وجسمه بعد النوم. طبعا هذا جواب صحيح. لماذا؟ لأن عقل الإنسان عندما ينام فهو يستريح، وأيضا جسمه يستريح. تزداد ضربات قلب النائم. خطأ، هي طبعا تقل ولا تزداد. يفكر النائم في أثناء النوم. نعم أحسنت، الجواب خطأ، هو عقل النائم يقل نشاطه أثناء النوم. هو طبعا لا يتوقف العقل عن العمل، ولكن هو يقل نشاطه في النوم، فالإنسان لا يستطيع أن يفكر وهو نائم. لماذا؟ لأن العقل يعني يقل نشاطه. يتحرك جسم الإنسان وهو نائم. نعم أحسنت، الجواب صحيح، جسم الإنسان يتحرك أثناء النوم. طبعا قد لا يشعر الإنسان بالحركة وهو يتقلب أثناء النوم. كم ساعة ينام الشخص البالغ، الشخص الذي بلغ في مرحلة البلوغ، يعني 7 ساعات أو 8 ساعات. من الذين لا ينامون ليلا؟ بعض الأطباء ورجال الأمن والعمال. رجال الأمن يعني مثل رجال الشرطة مثلا. من ينام أكثر، الصغار أم الكبار؟ أحسنت، الصغار طبعا يحتاجون إلى النوم الكثير. متى يرتفع شخير النائم؟ طبعا الإنسان يشخر أثناء النوم، ولكن متى يرتفع هذا الشخير، يعني يكون مرتفعا؟ إذا تنفس النائم عن طريق الفم، إذا تنفس عن طريق الفم. نعم أحسنت، هناك طالب آخر يقول أيضا إذا نام على ظهره أيضا. نعم، يرتفع شخير النائم إذا تنفس عن طريق الفم أو نام على ظهره، يرتفع صوت الشخير. بارك الله فيك. 5: الذين يتراوح نومهم بين 10 ساعات و14 ساعة هم: الطفل الذي يبلغ 4 من العمر، يعني طفل عنده 4 سنوات. التدريب الثالث: اختر الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. عندما ينام الإنسان، نعم، يقل نشاط عقله. 2: من لا يفرض عليه عمله السهر ليلا؟ المدرسون طبعا لا يفرض على يعني لا يفرض عليهم السهر ليلا، أو لا يفرض عليهم السهر ليلا. لماذا؟ لأنه لا يحتاج إلى السهر، عمله لا يحتاج إلى السهر ليلا، عمله يكون في النهار. أكثر الناس شخيرا هم الرجال. نضع هذه الكلمات في جملة في الواجب. التنفس، كبار السن من وقت لآخر، هذا تعبير مهم وجديد أيضا. البالغ محروم من، محروم من يعني ممنوع من. مثلا هذا الرجل محروم من أكل اللحم بأمر من الطبيب مثلا، محروم من أكل الدهون مثلا.
في نهاية الدرس أشكركم على حسن استماعكم، وإلى اللقاء مع القسم الثاني إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.